شو بعرف شيشان الأردن. أول إشي الشيشان عندنا بالبلد من زمان. شيشان عبارة عن ناس جايين من دولة مسلمة، أجونا من جبال القفقاس في منطقة في روسيا. ناس كثير محترمين، تعاملت معهم من وأنا صغير. كانوا معي من أيام المدرسة، يعني هذا الحكي تقريبا من 15 سنة، من صف خامس تقريبا، وأنا عندي أصحاب شيشان، إنه إحنا بعض زي الأخوة، تربينا مع بعض، يعني فيك تحكي. تركزين كثير. شو لاحظت إنه تركزين بمنطقة سوالح والزرقاء والسخنة خصوصا. في كثير أصحاب زي ما حكيت تعرفت عليهم، كانوا دائما يوقفوا معي، محترمين صادقين. ما شاء الله عنهم، نشامة وطيبين ومحترمين وعكيف كيفك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا في الشباب. حقيقة أنا ساكن في منطقة صويلح من سنة 2002، فيعني جيراني أنا والشيشان من سنة 2002، فأكثر من 20 سنة صداقة وجيران إحنا وياهم، ما شاء الله عليهم، ناس رائعين، ناس فعلا لطيفين ودودين، لكن نوعا ما بنلاحظ إحنا كون مجتمعهم شوي مغلق على بعض، يعني فإذا ما كان الشخص علاقته قوية فيهم صعب ينخرط في هذا المجتمع. بتحسهم الصديق وقت الضيقة زي ما بيقولوها، فهم أولاد حارتي، وهم ومش بس أصدقاء هم ولا أصحاب بس، هم زي إخوان، فإحنا هون زي عيلة واحدة. طبعا الشيشان هون لبعض وللعرب، يعني مش إنه يعني بس شيشان، بيهتموا فينا كثير يعني، وما شاء الله عنهم يعني محترمين، يعني كل اللي بعرفهم حتى يعني كويسين. كل اللي بحارة الشيشان، يعني أنا انولدت عند يعني عند حارة الشيشان أصلاً. طب شو من زمان، حتى سيدي كان عنده دكان هون، وكان أصحاب سيدي كلهم شيشان، الكبار بالعمر والقدام كلهم كانوا بيعرفوه. أول إشي والله زلام قد حالهم، إلنا تعايشنا مع بعض فترة زمنية طويلة، تعاملت مع أشخاص كثير، كانوا زلام قد حالهم، وقفوا جنبنا وأصحاب وقت المواقف يبينوا. كمان لاحظت انه بحبوا كمان الموضوع النوادي القتالية، مصارعة، ملاكمة، boxing، kick boxing، اي رياضة فيها فنون فيها روح الرياضية، لاحظت انهم ما شاء الله شاطرين فيها وبيساعدونا كأردنيين او كعرب. وكان بصراحة الروح المبارزة كانت كثير حلوة، خصوصا انا شخص رياضي. بصراحة كمان لاحظت من الشيشان انهم دائما بيوقفوا مع الواحد. من الناس اللي انا عاشرتهم يعني دائما ما عمري حسيت موقف انهم خانوني او كان موقف انه سيء صار معي معهم او عملنا مشكلة، واذا كانوا مثلا لا سمح الله انا وقعت بمشكلة كان دائما بيوقفوا معي. طب شو الاشي المختلف عن الشيشان اللي هون؟ الاشي عن باقي الناس؟ المختلف عن الشيشان يعني اذا يعني اللي ما بعرفهم بجهلهم صراحة، اذا لما بدك اذا تربيت معهم اذا تربيت معهم برا ممكن يفكروهم انهم شايفين حالهم ولا شيء، لا بالعكس، يعني هون كلهم حبايب واخوان وقراب عنك، يعني شو ما طلبت على السريع بيجوا. هسه بالعادة الاسماء الشيشانية صعبة لانه بلغتهم تيجي، بس بالعادة هم بحطوا اسم نوختشي اللي هو يعني الشيشاني، بس بالعادة في اكثر عائلة انا صاحبتهم وعاشرت معهم اللي هم عائلة البينو. نعم، عندي مجموعة كبيرة من الأصدقاء الشيشان. شو بتعرف باللغة الشيشانية؟ التعريف، الترحيب، بقدر أبيع وأشتري، خصوصيا الشباب اللي بيجوا نوختشي داغسنا. فالأرقام من 9 ل 9 إزر ما يعني. ما شاء الله. يعني يعطيك ألف عافية. الله يعافيكم يا رب. مارشي اللوم السارقة. شو بتعرف عن شيشان الأردن؟ يعني من أول ما انولدت هون بصويلح طبعا، عشت معهم، تربيت معهم، يعني من أول ما انولدت لما كبرت يعني دائما مع بعض، بنروح وبنيجي مع بعض، كل أصحابي هون شيشان. يعني زقرتية طبعا أكيد. يعني شو بتعرف كلمات باللغة الشيشانية؟ كلمات بالشيشاني، أول إشي حموخو، ديكو حموخو، حوهديشو، هما، سولح، هجح، صن دقوز، لا صن نختي دقوز. على الشيشان. الشيشان احلى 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 واطيب اشخاص سكننا معهم بسويلح منطقتنا. اعتز فيهم.